شفت راح الراس دار وجه على النسوان يمه. قلت له ما سألت قالها ايه؟ يما هذا العرب تمن حكيها المرض على الناقة يمكن لها قرابة. طلعت عفيفة نص لابسة من عبايتها والثاني يجر وراها. اول ما صارت عينها بعين اخوها قالت لا على فرقك صار هواي يا اخويا على فرقك. ويا ولادك رزاق لك رزاق قال علي يا ولادك تقدر تقول وياك تطلع ويا ولادك رزاق لك رزاق يا غالي علي يا ولادك. شنو اللي اداك يا عفيفه؟ قل له اخويا بلاياك داري البيت مروحش بلاياك. عفيفه طلبت من حد الضعن ان يوقف الضعن في شارع الساعات وترمت على زينب والنساء اللي نزلوا ونصبت مهتم لابي عبد الله وقالت ما احلى قعدتها يا ما احلى الولي وما احلى قعدتها ويا ريحتي ويا خايتها ويش ما احلى الولاد وريحتي ويا خايتها يا اخويا واليوم ارتاح ها عزة الاخو واليوم ارتاح. زينب باوعت انت مستغرب متأسف. زينب باوعت شافت العزاء البكاء اللطم كله بناحية واحدة يا ناحية الحسين واولاده واولاد عمومته ما يجي اسم العباس يقول زينب قامت ترددت العباية وقفت قالت كل جنساع دمي والله وياي كل جنساع دمي. شو عندك يا زينب؟ على خاطبني ترى على الرويل على خاطبني علي ابويا هو كفني ترى نجوي على وهو كفني. الله اكبر. هذا البيت الامام التفت على عمته زينب قال عمه ماذا صنعتي؟ اتعلمين نحن في شارع الشام وهو شارع الساعات. قالت ما يقبلي اريدش مهود القلب ما يقبلي. مستحيل تستطيع يا ابن ادم